دونك دابا اشنو بقى لي دابا ندير باش لونسي الكالكول؟ اشنو خصني ندير؟ دونك دابا درت الماياج، اشنو خصني ندير دابا؟ خصني نديكلاري لي ماس. دونك هنايا عندي لا ماس 1 و 2 هما هادو، الماس 1 و 2 شنو فيها؟ فوالا. دونك هنايا عقلوا مزيان، ديكلاريت البوا بروبر، ديكلاريتو ب 1. خاصني دابا الكولوداسيون كنديكلاريها. علاش كنديكلاريها بوحدها؟ حيت عندها بسي ديالها بوحدو. دونك بسي هنا عندي ديكلاراسيون 04. وما ننساش هنا نديكوشي سيزن زد، نديكوشي ديريكسيون زد. لا يتكالكولا، غير انا خصني دابا بور لو مومون انا كنيتيدي السيزن اكس و ايكغيك. دونك غادي ندير نوفيل، نوفو مودال، ندير باغ اكزومبل ايسي 15. عقلتوا علاش كنخدموا بهاد لي بارامتر؟ سي كوا شنو هو التوليرونس؟ التوليرونس شنو هو في الكالكول نيميريك؟ فاش كنكون توليرونس في الكالكول نيميريك، الاناليز نيميريك، شنو هو التوليرونس؟ مثلا كنقلب على شي سوليسيون ديال شي ايكواسيون كيتيغال باغ اكزومبل 2.5، كنخدم كالكول ايتيراتيف باش نقول راني لقيت السوليسيون، كنحط واحد التوليرونس. مثلا لقى 2.0004 تقول راه هذه السوليسيون راه قريبه. هذيك راه كبيره. دونك نورمالمون كنخدموا بهذه، كنخدموا ب 10-4. والنومبر ديتيراسيون راه باين، النومبر ديتيراسيون ملي كيقلب على اون سوليسيون. هنا لا ماتريس كويرونت قلنا هي لا ماتريس جلوبال. هنا ماتريس كونسونطري افيك روتاسيون، كونسونطري سون روتاسيون. هادو دي ماتريس دياغونال انفيريور و دياغونال سوبيريور. هذه هي لا ميثود ديال كونسونطراسيون دي ماس اللي درت لكم فاش درت لكم موديل بروشيت. هي هاد لي دو. الا خدمت بالكويرونت وعندي مشكل في الكونفيرجونس دي ماس، كنرجع كندير كويرونت افيك روتاسيون. هنا كنديزاكتيفي ديريكسيون زد. علاش كنكليكي على نيجليجي لا دونسيتي؟ سي كوا لا دونسيتي؟ لا دونسيتي هي البوا ديال الستركتور. دونك كنكوشيها وكندير فيريفيكاسيون دو ستون باش الا نسى عندي شي مود يديكلاريه ليا. هنا راه عندي ديجا لامورتيسمون هو 5% وغندير اوكي. غنونجستري افون دو لونسي الكالكول. وباش نربح الوقت لونسي حتى السيسميك. الا بغيت نلونسي غندير نوفو سيسميك ار بي اس 2011. شنو هما لي بارامتر اللي كنا خدمنا المره اللي فاتت؟ خدينا تيب 1، خدينا سيت 2، خدينا زون 4 زون 4. دابا شحال عندي في الكوفيسيون دو كومبورتمون؟ علاش 3.5 ملي كانت عندي بورتيك. دونك هنايا شحال تكون عندي في الكوفيسيون دو كومبورتمون؟ هادو راه تخدموا بهم المره الاولى، المره الثانيه غتحفظوهم. سيرتو الكوفيسيون دو كومبورتمون فوالا راه غادي صغار. دونك عندي هنا شحال فوال اي بورتيك، عندي 3، عندي ان دي 2، عندي دونك عندي ميكس. دونك عندي 3. كنسير اف اس 2011 ماشي كتزاد ياك؟ شنو كيتزاد 2011 كيكون باغ ديفو في الريمونطون؟ لا ما كاين حتى الفيرسيون 2014 عاد تزاد لار بي اس. دونك 2011 كاين هو كاين 2004 2013 ما فيش لار بي اس 2011. كاينه واحد لوبسيون في لار بي اس 2000 تيقول لك الا كانت عندي لا شارج خدام انا بسيستم ديال سيستم ميكس 5، عندي دي فوال وعندي دي بوطون. خمسة عندي كيلكو بوطو هنا. كاين واحد في لابيس 2011 ابريوري 80% في لابيس 2011 اللي يديركم عندها تيقول لك الا كانت لا شارج فيرتيكال، لا شارج ان فيرتيكال لي فور نورمال سيبيريور ابليكي على لي فوال سيبيريور ل 80%،
من لا شارج توتال ديال لي شارج فيرتيكال توتال نورمالمون ديكسبلوطاسيون الا كانوا ابليكي سور لي فوال دونك هذا كامل ما كيبقاش سيستيم ميكس كيولي سيستيم فوال لا شارج توتالمون بريز بار لي فوال دونك في هذه الحاله شحال يكون عندي كوفيسيون كومبوزون 2.1 شنو الحوايج الاخرى اللي غندير في السيكسيون ديالي الا كان عندي هذا فوال سيستيم فوال وعندي كيلكو بوطو هنا اش خصني ندير في هذه الحاله باش داك الموديل عندي يكون ما يكونش اون ديسكوردونس مع سميتو مع لي دوني اللي عندي وديبار اش كانت لا ليزون بين ودخل البوطو كيف كانت هنا اونكاسترومون هنا مع فوال اونكاسترومون دونك ملي يولي عندي سيستيم فوال وعندي كيلكو بوطو كيلكو بار في السيكسيون ديالي اش خصني ندير غنمشي هذا هو البوطو هذه البوتر هنا عندي فوال اش كندير هنا هذا كنخليه اونكاسترومون هنا كنوضو روتين باش المومون سيسميك ما يدوش هاد البوطو يمشي للفوال دونك هاد البوطو باش غيديمونسيونا سيسميك ولا ستاتيك فوالا دونك هنا كنرجع كيولي عندي سيستيم فوال لي مومون سيسميك غيمشيو غير للفوال دونك ملي كندير الفواتور كيجي ما يدوش المومون البوطو غيمشي للفوال دونك اوكي دونك هادي ديال زد غنسيبريميها وكيبقى عندي هنايا سيزم اكس هنا راه نقدر نبدل له النون ديال هادو باش يبان ليا اش من سيزم دونك ار بي اس نسميه في مثال سيزم اكس كوم سا اوكي دونك هذا نكليكي عليه دو فوا سيزم ايكغيك كوم سا باش يبان ليا دونك غادي ندير اوكي غتلونسي كالكول اللي عطاني انستابيليتي دو تيب 3 سي با غاف نكليكي على ايشاب ونكمل الا عطاني انستابيليتي دو تيب 1 ولا 2 نرجع هذيك ني با اكسبتابل فوالا دونك عندي ايرور كيلكو بار لا tolérable دابا à partir de l'étape 3 ايتاب 3 راه tolérable دونك توجور عادي يدير كالكول ستاتيك كالكول ديناميك عادي يدير كالكول سيسميك l'essentiel هنا يكون عندي نومبر دي زيرور زيرو النومبر دافيرتيسمون سي با غراب الا كان عندي شي افيرتيسمون ايرور ما يكملش الكالكول افيرتيسمون يكمل الكالكول دونك فوالا كالكول ستاتيك غيسالي غيدوز كالكول ديناميك ابري كالكول سيسميك دونك هنا كنشوف هذا هو لو نومبر ديال لي مود اللي درت هنا درت له 15 مود Donc voilà, on a lancé la vérification de store. Donc d'abord dans le calcul sismique. Donc fermé, donc d'abord à dire enregistrer. Donc on a pour les fichiers d'une taille supérieure à 100 mégaoctets,
il est recommandé d'enregistrer les résultats dans le calcul dans un fichier RT. Donc هنا ما ديرش fichier RT حتى enregistrer لك في autre fichier قاعد دير النو باش يبقى عندك كل شيء في الفيشي ديالك. اش يقولوا اصلا هذا غير ملي كتكون لا طاي كبيره هذا بلي سيكوريتير على الفيشي روبو. ما خصك تبقى تفتح هذاك الاخر الRT ما تفتحش هذا. نكليكي على نو باش ينغيستري فيشي. دونك دابا غادي نمشي résultat avancé mode propre. Donc modal bien sûr fréquence غادي تطلع فين وصلت 22 شحال 27 شنو عطانا هنا فينا 27 مزيان شنو اللي مزيان مزيان راه مقاربين اصاحبي ديك 24 27 مصيبه دونك هنا عندي بروبليم دو تورسيون. دونك شنو نقدر ندير في هذه الحاله؟ بس يبدل البوطوياس. دونك هاد الكونسيسيون اللي درنا ناقصه ما هياش ما خدامش. دونك شنو نقدر ندير في هذه الحاله؟ ندير لا سي فوالا دونك غادي نرجع كوم سا. دونك هذا مكاينش خو هنا ميم سي جبناه راه ترابينا به. والله يسرع شنو خصنا دونك هذا خصو يرجع كيف كان او لا ولا الاخر زيد فيه فوالا ولا هذا يتزاد فيه. زيد في الاخر. دونك اش غادي نجي ندير انا هنا رابيدمون. دونك هذا غادي نسيبريميه كوم سا نديزاكتيفي الماياج كوم سا سيبريمي annuler. Donc supprimer. بالنسبه لشكل الفريكونس طالع وكما خصنا نشوفوا واش من المود كونفيرجا. كتموديفي في الروبوت. نقدر نرجع حتى للسباس. دونك نسيبريمي حتى لابوتر. دونك فين هي لابوتر اللي غنسيبريمي؟ هذه. دونك هنا غادي نسيبريمي هذه. واش غادي ندير في هذه الحاله؟ غنكوبي هذا نديرو بحال فوالا. نورمالمون كانوا لي زيتاج سيميتريك نخدم على الريشوسي تيكون عندي الكونفيرجونس يكون عندي ما تكونش عندي التورسيون متاكد انها ما كايناش ونكوبي. سير لا هنا في الروبو نخدم غير بايطاج باش نربح الوقت. ونشوف اس تي في فوالا كيف ايضا فوالا. هاد الماياج خصو يتعاود ولا ما خصوش يتعاود؟ علاش؟ شعلنا تريون قلناش ما نستريكش بدلنا دابا حتى هاد النوع دابا هنا نيبالي مع حتى شي نوع. حيت قبيله كان فوال لا لونغور ديالو ماشي هي لا لونغور هاد الفوال هذا. دونك شنو قال لي هنا؟ ماي انكويرمون. دونك فين عطاني الماياج انكويرمون؟ دونك هنا هادو هما لي بوغ لي فون ماياج حيت هاد النوع هادي نيبالي حتى في
هادي نيبا لي اوكين ستكون لي ماشي هي راه بزاف. هادوك راه هادوك ديال تحت كيبانو تما. ماياج سيبريمي. كيف قلتي نقدروا نسبريميو لي زيتاج ونبقاو نتيستيو في ايطاج. الاطار واحد حتى يكون عندي الكونفيرجون الا كانوا سيميتريك. انا ريزوني على لي مود. دونك دابا غادي نجي كوم سا 1 متر اوكي. دونك نفيريفي ما كاينش شي ايرور. دونك دابا مابقاش عندي مشكل ديال الماياج انكويرون. دونك ليستوار ديال الماياج انكويرون عرفتوها دابا ملي كتجي. دونك ما تبقاش عندي دونك غندير انغوجيستري. دابا ولا ثقيل حيت لاطاي ديال الفيشي ولات كبيره. Fichier donc Fil 25, tu peux pas l'envoyer par email. Donc mixte sans شحال هذيك واش ميغا ولا ميغا. لا توصل حتى 2 جيجا 3 جيجا. فيشي ملي كتلونسي ليه الكالكول والفيرياج. دابا هذا حيت ما فيهش كالكول. دونك غادي نرجع ريزولتا مود بروبر. اش بان لكم هنا؟ مزيان. نشوف شحال دابا 37 مازال غادي نجي لهادي. شحال عطاني 37 ولا 14؟ مازال كاين عندي بروبليم طورسيون. نرجع هنا. دونك شكون اللي عنده لا ريجيديتي كبيره؟ شكون اللي عنده لا ريجيديتي كبيره؟ إيكغيك هو اللي عنده لا ريجيديتي كبيره. داكشي علاش عطاني هنايا. دونك داكشي علاش عطاني هنايا 41 كبر من 37 وهاد 14 جات من طورسيون. دونك شنو هي السوليسيون في هاد الحاله هنايا؟ في هاد الحل في هاد الحاله اللي عندنا هنا دابا؟ خاص ريجيديتي اكس تكبر شويه ولا نصغروا ديك نزيدوا شي فوال ولا سي بحال دابا باغ اكزومبل. هذا هو راه درنا فيه 1.5 بحال هذا. دونك غادي نشد هذا وندير فيه 2 متر، هذا وندير فيه 2 متر، هذا وندير فيه 2 متر. هذا دو ميم نكبرو. درت هنا 1 متر ندير هنا متر ونص على متر ونص وجو في ايساي. دونك شنو بان لكم نعاودوا ا0 ولا تعاودوها في الدار؟ غنعاودوها هنا ونشوفوا شنو تبعنا صافي داكور. نعاودوها هي بوغ ريك شوسي. ساعه نشوفوا واش سا مارش ولا سا مارش با. ليسونسيال ما تبقاش عندي هذه تولي صغيره. بحال دابا باغ اكزومبل تكون هنا 4 باغ اكزومبل 4 ولا 5. ميم هنا ديفيرونس دو ريجيديتي ماشي شي ديفيرونس لي كبير. وي في الموديل اللي خصك دابا عندي هنا المشكل ديال الطورسيون هو اللي عندي فيه مشكل. لا عطاني ايرور. خصني نرجع نقول له اوبسيون ناجوتي ليه HTML فيرونت.
فوالا. دونك هذا خصني نحاول نقربو. يعني نزيد فرق لي فوار. دونك هادو دابا هنا راه دابا هكذا الا شفتو هكذا كيبان لي مزيان، راه كيبان لي قريب، ولكن ملي كنجي نشوف هنايا الطابلو مودال ما مزيانش. القاط مثلا شي 4 فوالا شي حاجه هنا صغيره، وهاد 26 ما تكونش 26، تكون عاوتاني شي حاجه صغيره. دونك دابا اللي غادي نديرو ناخذ هذا غنديرو فيه 2 متر 2 متر، هذا غنديرو هنايا متر ونص على متر ونص متر ونص على متر ونص، وهذا 2 متر وهذا 2 متر، وإيسايو في الدار وشوف شنو غتعطيكم. إيسايو بوغ لي غيد شوسي. دونك هنايا اشنو عطانا في لا فريكونس هنا، اش من مود كونفيرجا، هو اللي نشوف فيه المود كونفيرجا في المود 8. المود 8 هو فين عندي الكونفيرجونس، شحال عندي في لا فريكونس 14، شحال كانت عندنا في البورتيك، كانت عندنا 4. دونك دابا نقولوا لا فريكونس راه مزيان اونتر ما صغيره ما كبيره. دونك il est très loin de 33 à la limite. دونك دابا ناريتي الكالكولي في المود نيميرو 8. دونك دابا شنو خصنا ندير؟ نرجع نفيريفي لي ديفورماسيون. دونك غادي نرجع فيشي ديالي، دونك هذا كوبي كولي. دونك هنايا vérification de la structure mixte. دونك باش غنبداو بالديبلاسمون انتر ايطاج. دونك غادي نجي هنا غادي ندير ديك لا ميثود اللي ما فيها ما تاخذش مني الوقت. دونك طابلو ديبلاسمون دين ديبلاسمون. دونك غنمشي للايطاج باش ناخذ لي ديبلاسمون مره واحده، سينو راكم عارفين لوطخ ميثود. دونك غادي نجي لديبلاسمون سيسميك اكس. دونك نجي هنا هذا مازال ما تفتحش. دونك فين هما لي ديبلاسمون انتر ايطاج، لي ديبلاسمون دو شاك، لي ديبلاسمون ابسولي دو شاك ايطاج. دونك هما هادو، هذا سويفون اكس وهذا سويفون ايكغيك. دونك هنا كتبان لك التورسيون شحال كيديبلاصا هذا، 0.7 شحال كيديبلاصا في ايكغيك. 0.6. دونك شي حاجه اللي ني با لوجيك. سيزم اكس كيديبلاسي ستركتور في لو دو ديريكسيون ميم ديبلاسمون. هنا عندي 1.8 هنا عندي 1.6. خاص توجور سيزم اكس يديبلاسي ستركتور باغ اكزومبل هنا ب 1.8 غادي ديبلاسا ب 0.5. دونك غادي نرجع هنا. دونك هذه هي لا ميثود اللي كنا درنا الاولى. غادي نكوبي هذا هنا كوم سا. غادي نرجع سيزم ايكغيك. واش معايا الاخوان ولا ما كاينينش؟ هادشي اومو يسيروا بعدا شادينو من هنا باش ملي تبغيو تعاودوه. دونك هنا كوم سا. غادي نجي هنا اوتوماتيكمون راه عندي. دونك هنا اوكي. واش كيبان لكم على ديبلاسمون صغار ولا ما صغاروش؟ بارابور هنا كانت عندي 6 و8 شحال عندي ولات هنا؟ دونك هاد لي ديبلاسمون شنو غيوليو عندي هنا؟ شحال عندي في الكوفيسيون دكو؟ 3. دونك 3. دونك هادي غنردها 3. دونك عندي هنا 1.17. دونك هذا سي بون، هذا سي بون. هنا عندي 0.2 0.8. شحال عندي هنا في لي ديبلاسمون؟ دونك هادو ني با فيريفي. دونك هادو ني با فيريفي. هذا نقولوا راه فيريفي، هذا ني با فيريفي انكولوريه. دونك دابا انا جو سوي اوبليجي نزيد اونكور دي فوال. بحال دابا دوك لي فوال اللي درنا في لي زيطاج درنا فيهم 20 سنتيم، نرجع ندير فيهم 25. نطلع لي فوال كاملهم ب 25. بحال دابا هاد ليطاج الريد شوسي علاش لي ديبلاسمون صغار ديالو؟ علاش؟ حيت لي فوال اللي درت فيه ديال 25 وهذا درت فيه لي فوال ديال 20. دونك نرجع دابا نشوف الفيريفيكاسيون دي ديبلاسمون جلوبال. غادي نخرج ملي كنجيب لي ديبلاسمون
les déplacements globaux ملي كنجيبهم كنجي الريزولتا déplacement donc extrêmes globaux donc séisme X donc ici donc هنا automatiquement كنشوف التورسيون 9 9 8 7 شي حاجه اللي اللوجيك دونك ici عندي 9 9 اش كيبان لكم الفرق بين لي ديبلاسمون ديال البورتيك مع الفوال bon coupé donc 6 hein شوف من 30 ل 8 شحال الفرق donc les déplacements globaux sont vérifiés هنا المارج de sécurité راه صغير بزاف من 10 ل 9,9 donc il faut encore rigidifier la structure donc بقى لي déplacements donc عندي هنا 3 stabilité au renversement donc comme ça بقى خاصني les déplacements donc هنا couper donc déplacement هنا donc cola spécial valeur شنو بقى خاصني fx normalement غادي نسميها fx comme ça منين غنجبدها إلا عقلتو منين غنجبد لي فورس سيسميك ابليكي à chaque étage toujours منين نبغي نمشي ريزولتا نفكر في افيشاج طابلو toujours donc غادي نجي الايطاج donc غادي نجي effort réduit séisme x donc voilà fx donc هنا شنو بقى خاصني لا ماس donc غادي نجي الفالور ماس مودال كوبي نجي نحطها هنا donc automatiquement il sera converti donc اشنو عندي هنايا stabilité vérifiée donc كاملهم inférieur donc اشنو فيريفيت اش من سونس فيريفيت يلا فيريفيت سيزم اكس مازال ما فيريفيت سيزم ايكغيك كوم سا رابيد نسيتو قبيله فاش كنا في البورتيك مي رابيدمون دونك سيزم ايكغيك دوكا شنو اللي غيتبدل هنايا اش غيتبدل تبدل الديبلاسمون غادي نجيب الديبلاسمون ديال سيزم ايكغيك هما هادو cola spécial valeur ok donc هادي اف ايكغيك وكنمشي للروبو غادي نجيب هنا اف ايكغيك donc effort réduit voilà f y vérifier واش f y voilà donc حتى الستابيليتي اون انفيسمون pour le séisme y راه vérifier donc بقى عندي البروبليم في déplacement interétage ou déplacement global donc il faut encore rigidifier la structure voilà تزيد دي فوال ولا تكبر السيكسيون ديالهم في لي زيتاج كبر بحال اللي خدمنا في لي زيتاج 20 نديرو 25 نديرو كامل طالعين سيرتو الا كان عاطينا لارشيتيكت كروازون ديال 25 الا كان مزيان الا كانت كروازون دابا 25 وجات حتى لحدا الفوال ولا ديال 20
باش غنعمر ديك 5 سنتيم دو رومبليساج. دونك il vaut mieux ندير كاين البريك ديال السن كي غندير لها تبقى تما تلصق فيها. كيفاش؟ اللهم إذا كان عندنا كلوازون فيه 25 وحنا عندنا عندها هو الفوال جاي دابا جايه الكلوازون غادا تليه ب 25 حتى لتما وتما ندير الفوال ديال 20. كيفاش غادي نعمروا هاد الخوات؟ هذيك الخويه كيفاش غتعمر؟ كل أفوار. دونك il vaut mieux من الاول دير الفوال ديال 25. باش ما تفهمتيش تكون شارجي بال شنو قلنا على حسب الطابلو دو كونفيرجونس طابلو دي ماس اش عطانا في الموديل الاول 37 14 عندنا 41. خصنا نكبروا ديك شكون اللي ريجيد دابا واش اكس ولا ايكغيك؟ شكون اللي ريجيد؟ السؤال ديما كيبغي لا دابا نقارنوا لي ريجيديتي اش كنقارنوا دياغونال مود ا مع المود 2. دونك ليكراك هو اللي الايكغيك هو اللي فيه بارتيسيباسيون كبيره. دونك اللي فيه بارتيسيباسيون كبيره هو اللي غيكون فيه ابخي ديبلاسمون كبير. هو اللي دونك هو اللي موان ريجيد. اكس هو اللي ريجيد. البارح اشنو قلنا حنا؟ قلنا راه ايكغيك هو اللي ريجيد. البارح هذا هو البروبليم اللي وقع لنا راه اكس اللي ريجيد. دونك خصنا نبدلو فيه. الا رجعنا للسي بي الا رجعنا للروبو هنايا اش كيبان لنا؟ كيف دايره ستركتور بعدا الريجيديتي بروبر ديالها كي دايره واش ريجيد في اكس ولا في ايكغيك؟ فوالا ها ايكغيك شحال فيه ها اكس شكون اللي كبير اكس ولا ايكغيك؟ اكس. هذه ريجيديتي بروبر دو لا ستركتور. اكس. دونك اكس لي ريجيد. دونك ميم سي درنا حنا لي فوال في لو سونس ايكغيك كيبانو لنا كبر. نمشي نفتحها لي. دونك ميم سي هاد لي 3 فوال هادو ne sont pas suffisants. هاد لي 3 علاش شحال دابا حنا فاش وصلنا للطابلو دي مود résultat avancé mode propre. دونك هنا هذه هي لا رياليتي دو لا ستركتور. عندنا هنا 37 عندنا هنا 41. دون ستركتور فين كاينه لا ريجيديتي كبيره في اكس. دونك هنا الا رجعنا نتاكدوا الا قارنا الريجيديتي دو لا ستركتور سوفون اكس و ايكغيك خصنا ناخذ اون كونت الريجيديتي بروبر دو لا فورم دو لا ستركتور. غادي نلقاو بلا الريجيديتي اكس كبر من الريجيديتي ايكغيك. حيت انت زدتي لي فوال تيشوفوا فيه عاد زدنا حنا هذا كبرناه. دونك هنا ريالمون لا ريجيديتي سوفون اكس راه اكبر من لا ريجيديتي سوفون ايكغيك. دونك انا شنو درت ان اكزومبل. فوالا زدت في لي فوال اكس فوالا. دونك افيشي aucun paroi. مشيت زدت هاد لي فوال كبرتهم هادو باش نوغمونتي لا ريجيديتي سوفون ايكغيك. هاد لي 4 كبرتهم هذا رديتو سيميتريك. دونك هادي جو في اكسبورتي في روبو. On va relancer le calcul à 0. غنعاود نشوفو الطابلو دي ماس اشنو غيعطينا. دونك المره اللي فايته شنو درنا لي سيمين من سي بي اس فاش بغينا نرسلو ستركتور سيبريميناهم عاد درنا. دونك دابا ها هما جاو بلا ما يسيبريمو باش تشوفوا لا ديفيرونس اونتر لي دو ميثود. دونك هنا لي سيمين فيرونت هما هادو اللي كنا درنا لهم بري ديمونسيونمون هما دي بوتر اون تي. هي كتبان هنا تي فوالا سيكسيون بوتر اون تي. دونك هادو خصني نسيبريميهم ونسيبريمي هاد لي سميتو لي روتور. دونك او ديبار في سي بي اس كان عليا نسيبريمي لي سيمين
حيت في سي بي اس غيجيني فاسيل نسيبريمي لي سوميل. دونك غنسيليكسيوني لتحت لي سوميل نودو غادي لي سوميل نودال غادي نردهم اونكاسترومون كوم سا. لي سوميل فيلونت غنسيبريميهم. دونك هنا كنكليك على سيبريمي ما عنديش، خصني كليكي هنا دو فوا عاد تاكتيفا عندي ابليكي وغيتسيبريمي. دونك هاد لي روتي راهم سيبريما. واش نبقى عندي لتحت؟ بقات عندي هاد البوت اونتي. شنو هي لا فاصون باش نسيليكسيوني هاد لي بوت لتحت مره واحده باش ما نبقاش ندير سيليكسيون ستاندار كوم سا باش ما نضيعش الوقت. دونك توجور نفكر فوالا. دونك rien les barres comme ça. دونك هنا مزيان الا سي لا سيليكسيون من لوتر سونس غنسيليكسيوني حتى لي بوطو. دونك غنسيليكسيوني كوم سا. دونك ميتون غنكليك على سيبريمي. ابخي غادي نرجع لي سيميل لينيير. دونك انا خصني ناكتيفي لاكروشاج. كوم سا. هذا اون 3 دي. دابا نمشي ل 2 دي. كوم سا غيجيني فاسيل اي رابيد. Comme ça, donc, et on enregistre ce fichier. Enregistrer. Donc, je normalise les étapes les rendir d'abord. Je normalise les étapes les rendir d'abord. ما عقلتوش شحال مره درنا الكالكول، شحال مره لونسينا الكالكول. نسيتو لي دال، نسيتو السونس دي دال. نسيتو الماياج. شي كامل خصو يدار عاد لونسي الكالكول. نديكلاري لي ماس. Voilà. Donc هادو غنردهم دو سونس. ابخي شنو غندير؟ فوالا. هو البروميير فيريفيكاسيون. دونك ابخي شنو غندير؟ غنديكلاري لي ماس. هادو جاو ديكلاري ديجا من سي بي اس. نسيبريميهم. دونك البوا بروبر لي شارج بيرمانونت باش غنديكلاري لي شارج اكسبلوطاسيون. غنديكلاريهم بسي. شحال خدينا في بسي؟ حنا في نوتر كا خدينا 0.4.
شنو هو ليرور اللي درنا هنايا؟ ما ديزاكتيفيناش زاد. Donc 1, 2, ajouter 3, 0,4, ajouter. Donc insérer tout. Donc d'abord nouveau modal. وكشنو غندير هنايا إلا عقلتو؟ نحيدو الزد ونديرو نيغليجي لا دونسيتاج ديفيني ديكلارينا لي ماس ديكلارينا البوا بروبر غندير فيريفيكاسيون دو ستور. واحد هذا كيعاود البارح فاش اش من مود كونفيرجات ستركتشر ديالنا في لو مود 8 نشوفوا دابا اش من مود غاتكونفيرج. كان 0.5 درتي غتكونفيرجي لا خدمنا ب1 البارح. الاطراق خدينا دوك دابا غنشوف الطابلو دي ماس. دوك شنو عندي هنا دابا؟ شنو عندي هنا الاخوان؟ 50 دونك هنا مزيان. هنا كاين ديك 15 هاد 7 منين جات دابا وهاد 15. دابا نقولوا لي ريجيديتي حلينا البروبليم ديالها. هاد 7 منين جات هاد الكنز؟ الا ما كانش بروبليم دو اش كنقارنوا لا شنا اوريزونتالمون دورسيون. دوك غنرجع للسي بي اس دونك سي سور غيكونوا ديكالي. دونك هادي هي الستركتشر ديالنا. دونك خصني نلونسي ليها كامل. واحد السيمتري واحد السيمتري يكون خاضع لها سونتر دورسيون يكون. دونك هنا غنديزاكتيفي لي شارج سيسميك باش ندير غير كالكول ستاتيك نشوف سونتر دو تورسيون. فوالا دونك هاد لا ديستونس هي اللي عطات هاد التورسيون. مي هاد التورسيون واش طوليغابل ولا لا؟ هاد التورسيون التورسيون هنايا واش طوليغابل ولا لا؟ دونك لي زوم هنا طوليغابل في كاينه التورسيون بزاف سويفون اكس ولا سويفون ايكغيك. كاينه ديستونس اللي كبيره هادي ولا هادي. فوالا حيت انا الا شفنا هنايا الديستونس قريبه الديستونس هنا بعيده. دونك الا جيت نشوف هنايا جيت نشوف طابلو دو مودال هنا عندي 54 هنا عندي 7 شحال عندي هنا 50 هنا 15 دونك شكون فيه طورسيون كبيره؟ ايكغيك. دونك هذا حيت هنايا هذا المود الثاني ترانسلاسيون سيفون ايكغيك. نقدر هاد كنز نصغرها باش نصغرها اشنو خصني ندير؟ هاد سونتر دو تورسيون نعاود نقربو هنايا. خصني نصاوبو السيمتري ديالها. دونك ولكن راه ماشي توجور عندك السيمتري. تكبر هذا اللي ما تجي. سينو راه نقدر نكمل هكذا راه طوليغابل. هادي الا عندي ستركتور كوم سا راه طوليغابل راه مزيان. كيكون اونكور بيغ ملي كتكون تورسيون كبيره. دونك نشوف المود فاش كونفيرجات ستركتور. دونك اش من مود كونفيرجات 6 صلات فوق 90. علاش دابا كونفيرجات في 6 والمره اللي فاتت كونفيرجات في 8؟ باش ما كانت عندي ستركتور ريغوليير كتكونفيرجي بالزربه. البارح ما كانتش ريغوليير بحال اليوم. دونك باش ما عندي ستركتور ريغوليير كتكونفيرجي رابيدمون. دونك دابا فين اش من مود غنبقى نحبس الكالكول؟ لو مود 6. دونك غادي نرجع فوالا غنجي لاناليز مودال غنكليكي دو فوا غنطابي 6 باش ما نبقاش نضيع الوقت. اوكي دونك دابا شنو غادي نلونسي؟
دونك دابا عندي السيسميك مزيان، شنو غندير؟ غندير المودال مزيان، شنو غنلونسي دابا؟ اشنو قلنا لي زيتاب؟ كنلونسي الكالكول ستاتيك ديناميك اللي هو المودال ابخي سيسميك. دونك عندي type de structure 1 site 3 zone 4 zone d'accélération 4 عندي هنا 3 هنا définir la direction غادي نديزاكتيفي Z. اوكي دونك direction de séisme horizontale. دونك دابا قبل ما نلونسي الكالكول دابا انا بندير الفراياج اشنو غيخصني الا كنت غندير الستابيليتي دي زيليمون ديمونسيونمون دي زيليمون اش غيخصني ملي كتبغيو ديروا فراياج مانيوال باش كتفراياج خصني لي كومبينيزون عاد نقدر ندوز ندير الفراياج خصني لي كومبينيزون ستاتيك و لي كومبينيزون سيسميك. دونك كومبينيزون ستاتيك شنو هما؟ لي طاليميت إلتيون لي طاليميت سيرفيس.